كذلك الجاهل اللي ما يعرف، الجاهل الذي لا يعلم ذلك. أنا مرة ركبت مع رجل في خارج هذه البلاد، سائق تاكسي في إحدى الدول العربية، فلما ركبت معه كان مشغل أغنية بلهجة بلده، إما مثلا باللهجة المصرية أو اللهجة السورية أو الأردنية أو كذا، قل ما شئت، أهم شيء لهجة بلده. فلما ركبت معه السلام عليكم، عليكم السلام، كيف الحال، والله بخير، ومشغل الأغاني، فقلت له جزاك الله خير لعلك أطفي الأغنية، فطفاها وطلع شريط وحط محمد عبده. يظنني ما أبغى أسمع أغانيهم، أبغى أسمع أغاني خليجية، فقلت له طفه. قال ليش أنت سعودي ولا كويتي؟ عندي عبد القادر مدري، عبد الكريم عبد القادر مدري. قلت يا أخي أنت ايش تظن؟ قال أنت بس ما تبغى تسمع أغاني كذا، يعني يظن يعني مصرية أو سورية أو كذا. قلت لا، أصلا الأغاني كلها حرام. طف المسجل لأنه قد شغل محمد عبده، فطف المسجل. قال حرام وأنا أعلم من وجهه أنه صادق ما يدري. قلت والله حرام. هالكلام قبل يوم جماعة يمكن 10 سنوات 12 سنة. قال إيه والله. قلت إيه نعم حرام. قال أقسم بالله أني أول مرة أدري أن الأغاني حرام. ليش يا أخي حرام؟ أنا أعرف الخمر حرام، الزنا حرام، لكن أغاني حتى حرام؟ ما يدري، جاهل. أنت اعلم لما تأتي مع الناس، يعني أفرض أني أنا أول ما فتحت السيارة قلت أعوذ بالله أغاني وطفيت وأغلقت الباب وقلت خلاص ما أبغاك، التكاسي كثيرة. بيمشي الرجل يقول ليش طيب أغاني، ايش فيها الأغاني؟ هذا معطي الموضوع أكبر من حجمه. طيب يعني ما عجبته الأغنية؟ انظر للرجل بكل بساطة يغير ويحط شريط ثاني، يظن ما عجبني الشريط الأول. فكذلك يا جماعة فيما يتعلق بالإنكار على الناس، اعلم أن الناس فيهم ناس جهلة، ما يدري مسكين، لا يعلم أن هذا الشيء حرام. أحيانا ما يعلم في أشياء متعلقة بالصلاة، أحيانا أشياء متعلقة باللباس، أحيانا أشياء متعلقة بالعلاقات بين الرجل والمرأة، أشياء متعلقة بالنظر إلى بعض الأمور في التلفاز، أشياء متعلقة بالأموال. احرص على أنك قبل ما تنكر تتأكد هل هو يعلم أنه منكر ولا ما يدري أنه منكر. يمكن يا أخي ما يدري الرجل أنه منكر وتأتي مباشرة وتنكر عليه، فيشعر بأنك تتحكم فيه، وبالتالي ربما أن الرجل يزداد إعراضا ولا يتقبل منك وما شابه.